ورجعنا بعد العيد مع طاولة طعام، وانا واخوي راشد. يعطيك العافية. الله يعافيك، الله يسلمك. كل عام وانت بخير. وانت بخير. وهالمرة حققنا الحلم. ايوه، طاولة طعام لكن خارج الاستوديو. صحيح. ويانا طبعا مبدعة آلاء الصفي. تسلم. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. ساعة مباركة والله. ساعتك شرفتينا. عيدكم مبارك، ايام سعيدة. الله يسلمك. عاد احنا نتقابل ورا التليفون، ال social media اكثر. صح، كلها الحين صارت live اول مرة. طاولة live. طاولة live. صحيح صحيح. شنو قهوتك؟ امريكانو. دائما دائما على طول. اي، وعادي صيف وشتاء حارة. ايه عادي اشربها حارة حتى بالصيف. okay عادي. okay. انا والله cold brew. انا تصدق مالي صاحب شلون؟ مرة cold brew، مرة امريكانو، مرة اجرب flat ها اولها على الحليب، بس انسى Spanish latte والامور هذه كلها. اي لا, لا. ما انا قبل ما اشرب الا مثلا cortado، اي flat white، دائما كذي مع الحليب. بعدين لا خلاص قطعت الحليب نهائيا، فخلاص كله امريكانو. امريكانو نفسه بس على طول. اي صدق بعض المرات الحليب ترى يتعب. أي. يعني بعض المرات حتى لو انت تقول skim milk. أي. بس هم لا حتى يعني lactose free وهذا لا خلاص سودا. هي القهوة جاية كذي. اي صح. صح، اشربها مثل ما المفروض تنشرب. بس Spanish ما تعتبر قهوة يعني. صدق. شفت تدري وين المأساة؟ لما تطلب Spanish وفوقها كيكة. لا هذا انت لا يعني انت زنطت نفسك. لعبتك انت، لعبتك. لا بس انت سوي balance. يعني اليوم امريكانو اخذ كيكة ما يخالف. هذه انا عندي لعبتي. لازم sweet مع الامريكانو. يعني تحس في تناغم على قولتهم بالحلج. اتذكر في كافيه من الكافيهات طلع الترند هذا اللي هو قهوة فوق دونت. اي كان تذكرون صح؟ إيه. صح. اعتقد كاف. والله ناسي، بس كنا كاف تصدق. اي كنا كاف اعتقد. حاطها كنا فوق ايوه فوق العود. وفي اللي حطوا كوكيز. okay بلى صح. الفا كافيه. الفا كافيه. صحيح صحيح. فانت شنو تشرب وتحلي بنفس الوقت. صح صح. بس يعني انا احس السكر over شوي ساعات تطلع ترى، يعني من كثر الشكر اللي انت تاكله توصل مرحلة خلاص. اي ولا ال sweet. لا بس انا لازم احلي. انا يعني قاعدة اكل لازم افكر بشنو الحلو. يعني ساعات اوصل لمرحلة على الاقل تمره عقب اذا ماكو شيء تمر، لازم شيء sweet. لازم. اخر الليل خلاص هذه اخر وجبة وراها تاكلين sweet؟ مو العشاء دائما تصير الغداء. يعني بعد الغداء لازم sweet، ما اقدر. سنيكرز، تمر، لازم في شيء sweet، ما اقدر. يكسر يكسر الحدة بالملوحه. انا بالنسبة لي لا انا مأساة بال sweet. يعني زوارات يعني صدق. انا لا يوم على طول يعني رمضان كله sweet. انا مشكلتي لا حتى بيوم الطبيعي احلي بعدين اكل بعدين احلي. ممتاز. فانا دائما ابدي الحلا على الاكلة كبرها. الايس كريم انا ذابحني اليوم. وين اكثر مكان تحبه ايس كريم؟ ايس كريم للاسف بالكويت ولا واحد. مو لكن لكن اكلمك انا اذا تقول لي كحب اللي انا انت ال level اللي ال level اللي تصدق هني لا، بس انا استانس دائما. خلينا نروح على الشعبي KDD مثلا. okay استانس عليه صدق ربع دينار وهذا، بس يونس يعني بارد ويسرسع، خاصة الفانيليا. اما تبي جيلاتو والامور هذه كلها ال level العالي، انا اشوفهم كلهم marble slab يمكن وناسه ليش تخلط. ايوه طقطق وما ادري شو يسوي، وايد sweet. فانت تروح ما تاكل الايس كريم، تاكل كيكة. ناسي المحل اللي باتلانتس بدبي، في محل باتلانتس بدبي نفس فكرة marble slab، بس اللي يسوون show. اي اللي يحذفون الكره على كان عندنا بالافنيوز فوق بس سكر. اي صح. نسيت شو اسمه تصدقون؟ scoop، شيء scoop صح ولا لا؟ والله اسمه نسيت انا بعد ناسيه اسمه. كنا احمر. الحين في الايس كريم الجيلاتو الورده اللي بالعاصمة مول فوق. اي ما جربت حلو صراحة، ما جربت. لا وايد حلو، لازم تجربه وايد حلو يعني. انا اذكر هذه بورده شفتها وين، في هنغاريا، ايطاليا. انا اي وايد حلو هنغاريا، هذه اول مرة اشوفها هذا. بعدين قالوا لي نفس ما تفضلتي ترى بايطاليا من زمان موجودة. لا بالعاصمة يعني وايد حلو. إيه ما جربت. وسووا نفس الطريقة كيكة كلها من جيلاتو وهم كبيرة على ورده. وايد حلوة. حلو. كانت حلو حلو. لا هذا ما جربت صراحة للحين. لا العاصمة. نجرب العاصمة ان شاء الله، ضروري نسوي حلقة بالعاصمة. ليش لا؟ بالعكس يبيله حياك العاصمة نسوي، ولا اخذنا لا ويانا طبعا ان شاء الله. اكيد الايس كريم وياكم ضروري، اي شيء sweet وياكم. زين نبي نروح ويا آلاء شوي. آلاء متى بلشت تصور او تبدي تصنع محتوى؟ بديت من 2017. 17 ك account ولا دشيت كصناعة محتوى؟ لا ك account وصناعة محتوى. يعني من قبل عندك انستغرام؟ اي بس كان شخصي. اي وكان صباح الخير مساء الخير. أيوة. سوالف الامهات. ايوه لانك ما كان في يعني حزتها توجه. صح. بعدين لا صار انه بدا السناب، السناب كان private، اي مطعم اروح وكذي واجرب واصور واحط، فكانوا اهلي يدقون علي لما رحت المطعم الفلاني شنو كان كذي حلو مو حلو. فحزتها خلاص بديت انه ليش ما يصير عندي account واحط فيه الاشياء اللي انا اجربها وكذي، وبديت. وطبعا خلاص صار فيني هوس اي شيء جديد تجربين. اي طبعا اي شيء جديد لازم اروح واحطه بلسته، لازم اروح واجرب مرة واعطيه فرصة. طبعا مو من اول مرة يعني احكم عليه، طبعا مرة مرتين كذي وخلاص خذيت هذا الدرب الحمد لله. يعني 2017 كان فيه ناس قبل. إيه؟ لا إيه يعني فترة كانت انا بالنسبة لي ذهبية. أي. للي دش فيها. يعني اتوقع 2017 اللي دش وخلاص صاد القديم والجديد بنفس الوقت. أي. بس ما تلاحظين الانستغرام من كمية التغيرات اللي قاعد تصير معاه، وما شاء الله الحين انا دائما اقول بين كل بيت وبيت في blogger. صح. يعني انا بالنسبة لي اي انسان ترى مصور، بحكم ان الكاميرا الحين صارت مخباتك. صح. بس ما تحسين الانستغرام بدا شوي يظلم المبدعين؟ ما اتكلم عن الناس اللي يصور. صح. تصوير عادي. فعلا فعلا. فانا اشوف يعني العملية ما بديتي تلتفتين يمين يسار غير الانستغرام. بلى. تيك توك بس ما حبيته. ما نحبه بس ننزل فيه. اي بس يعني اخذ الانستغرام واحطه، بس المهم ان انا موجودة. اي صح. لازم يعني الحين احنا في هذا العصر لازم ناخذ اكثر من توجه. صحيح. بالضبط. احنا نبي نستمر فلازم اكثر من توجه، لازم انت تبي تحقق انتشار. صح. لازم يعني الحين على اليوتيوب. صح. اعطيتوني شوية. ضروري اليوتيوب. كنا يبي اليوتيوب الحين. اي ضروري. السناب عندي سناب بس مو فعال كثر الانستغرام، يعني احس ان انا جهدي وطاقتي كلها حق الانستغرام. صحيح. يعني هو اول شيء بعدين الباجي. صح صح، خاصة الحين الانستغرام قاعد يصير واجهه حق اي business. اي بس يعني في اشياء محبطة لما مثلا followers لازم هم بعد يشجعونا. صح. على اللايكات والتعليقات. يعني صحيح. في ناس قاعدين يدشون يسالون، وبالعكس يعني الكل ما يقصر، يعني مثلا والكل يدري انه ما نجامل. اي في اشياء يعني انا ليش فتحت هذا ال blog؟ ليش فكرت فيه؟ عشان انت لما تروح مطعم معين تعرف انت وين قاعد تقط فلوس. صحيح. تقطه بمكان صح ولا مجرد انه اعلان ونمشي. صحيح. يعني هذا هم في فرق، فاحنا نحتاج منهم شنو الدعم؟ like، تعليق. صحيح. عشان نستمر لهم، يعني قبل لا يكون لنا لهم هم، عشان صح. يعرفون لما يروحون المطعم الفلاني حلو مو حلو، في النهاية يثقون هم بذوقنا، يدرون ان احنا قاعدين نقدم لهم شيء يعني صح. وفعلا انا دائما اقول كل واحد له، خاصة بالاكل، كل واحد له ذوقه. صح. فلما احد يتابعك ويحب ذوقك ترى شيء وايد حلو. صح. ان انت تدري تحط الشيء اللي تحبه، وفي ناس متابعينك ويذوقون يقول لك الله والله خوش شيء. لا وعلى فكرة انا ما اتكلم بال story. اي توني بديت اتكلم بالبوستات، فبال story يعني لما الناس تثق وتشوفني لما اصور يقولوا لي نعرف 100%. اي نعرف اذا انت عجبك ولا ما عجبك. بس انت ترى مجرد صوره. اخر فترة بوستاتك عجيبة. زين بالعكس اصلا يبين التغير اللي صار، التصوير وال edit. شفت هذا المطلوب منا. في كل مرة ال reels عفسنا صراحة. اي ال reels. يعني بدينا اول مرة البوستات اللي يصيرون ثلاثة مع بعض. بدينا نحط يعني انت لو دش تحت account ي تشوف تاريخ الانستغرام. بالضبط. تصوير الخربوطه. بعدين شوي شوي بدينا نسوي ال line، بديت احط فيديو صورتين، بديت بعدين خلاص مليت من هذا الثلاث بوستات. بعدين reels، بعدين فيديو، بعدين يعني فهو شوي ضيعنا انستغرام. بس حلو. اي لا ما نقدر نهده. اساسي. اساسي. سؤال محوري، منو شريكك بالمطاعم او شركتك يعني؟ الكل. الكل. شلون؟ ما عندي حد معين. يعني في واحد انا بروح او واحدة يعني بروح اطب المطعم على المطعم الفلاني بجرب. اي في واحدة كذي. الانتيم نقول. وايد. يعني عندي واحدة من رفيجاتي هي ترى الداعم الاساسي لي من اول ما بديت، اللي خلاص ترى المطعم الفلاني فتح وطرش لي وتي معاي مثلا لحوم، بس ما تاكل لحم، بس عشان تي معاي تآزرني. كافيهات، يلا الكافيه الفلاني. تصوير كانت اختي في البداية. تصوير. كانت هي تصور لي. يعني كنت انا يدوب اكل يعني لازم اركز. صح 100%. بعدين كانت تقولي لا يلا خلاص، وكانت تصورني كاميرا وشي في البداية. بعدين لا خلاص قالت لي تعودي ولازم تاخذين لك خط يكون في، هي لما تصور تصوير مصوره تطلع لك الجانب الجمالي في الموضوع. انا لما اصور اكل. تبين details، جانب الاكل، الناحية البلعيه. POV. صح، في زوايا صدق. POV. يعني كنظرتنا احنا لما ناكل غير. فبعدين خلاص هي اعطتني هذا ال push وبعدين كملت. التصوير مرتب كان يعني طبعا. اي صدق ساعات كثر ما كان professional زيادة يصير كل ما انظلم ال post. صدق والله. صدق والله. هو دائما يقول لك ال food blogger يوكل الناس معاه في التصوير. صح. يعني يبي له غوصه. تروح معاك الكاميرا هذا صح. في عادي اذا يدك فيها شوي مايونيز عادي. صح. في زوايا لازم يحسون احنا شلون قاعد نطالع الصحن، شلون قاعد ناكل، شلون نسحب الاكل، وفي النهاية يبين. يعني انا عبد الله بعد انطر سفراتها صراحة. انطر اي سفره تروح له. صح. لان العجيب انه تنقل لك الصوبين. الاكل واجواء المكان نفسه، الديرة تحببك بالديره قبل الاكل. فهذه الاجواء انا التوجه يعني الجاي ان شاء الله زيادة راح اتعب علينا، راح اكمل والله. يعني ممتاز. تركيا رحت، البحرين رحت، لندن، يعني الحين توجهي حق الدوحة والرياض. ما شاء الله عاد الرياض ودبي. يعني هذول اول شيء ابي اغطيهم ناحية المطاعم، بعدين ان شاء الله اصعد. ان شاء الله. ان شاء الله. زين خلينا نرجع قبل شوي. متى حسيت الناس بدأوا يوثقون برايك؟ اي سنة بالضبط؟ من اول يوم؟ كورونا. يعني بكورونا account ي وايد اختلف وصعد، وتعرفت على ناس اكثر، ناس عرفتني اكثر، لان خلاص الناس قاعدة ما عندها شيء الا انستغرام. صح. فما شاء الله كانت تجيني الاضافات، كانت تجيني تعليقات. وبعد متى زيادة شفت موضوع الاكل بالسيارة؟ كنت اصور وانا اكل. صح. فهذا كان نقله نوعية مو طبيعية حق تميزتي بهالفترة. صح. اي يعني يعني في ناس قامت تعلق، في ناس عجبها، في ناس ما عجبها. في النهاية انا اسوي اللي انا ابيه، لان اعرف انا لوين ابي اوصل. فلما خلصت هذه الفترة انتقلنا فترة ثانية، خلاص الحين لازم تغير. وثقوا فيك. اي لازم. بس هم وثقوا فيك طبعا. اي زيادة يعني. حسيت الحمد لله. اي مسؤولية صارت شوي زيادة، فلازم تفكر بشيء. فلازم تفكر. اي لازم تفكر بشيء اعلى. واصلا اي كلمة انت تكتبها محاسب عليها. صح. يعني ما يصير انا اكتب حلو وعجبني عشان post مدفوع. يعني هذا ترى شيء وايد مهم. يعني في ناس عادي، في ناس لا عادي ترد فلوس الاعلان وانه لا ما يصير، وفهمت علي؟ لان في ناس تثق فيك. اذا باكر مدحت شيء وعشان مدفوع شو يصير؟ لا ترد عكسية. انا راح ترد علي عكسية. أو يعني يمكن انا كنت اناقشنا قبل نصور انه يمكن اليوم يتسكر الانستغرام كله. صح. بالنهاية في آلاء موجودة بالحياة، الناس واثقة فيها، مرة واحدة تخسر الثقة هذه من العدد الكبير ما شاء الله من المتابعين. صح. مو حلو. بالنهاية احنا راح نعيش، راح نكمل. الانستغرام يمكن بيوم من الايام يوقف، احنا بنكمل وراها. صح. انا ايد كلامكم 100%. بس انا باخذ الفريق الثاني اللي لا اندفع له يقول كل شيء حلو. شوف شو يقول. ها انا بقول لك بلسانه. وهو شنو يقول؟ يقول لك ان انا مثلا يدفع لي بس ما اعطي رايي. زين طيب اذا اعطيت رايك هني علشان الفلوس، يقول لك لا انا اقول اقوى شيء بالدنيا. ها هذه الكلمات اقوى شيء بالدنيا. هذا يقول لك ليش؟ لان بالنهاية الناس اذواق. يقول انا بعض المرات مثلا كاتشب حاطه على صمون كاتشب، يقول يدش علي يقول لي يا عمي اكو احد ياكل برجر مع كاتشب؟ يعني مثلا شوفي الاشخاص اللي شوي. فهذا دائما هو عذر، خلينا نقول الفريق الثاني اللي انا في وجهه نظر انا صراحة. بعدين وصلنا الى مرحلة يمكن خلاص صارت هي ما تشوف في بعض مرات يقول لك هذا صار تجاري وهذا للحين مو صجه صجي blogger صح. تحسه بين الناس. ايوه. فالحين صار في في ناس فروقات. صارت اكونتاتهم مرجع فقط او مجلة. اشكرك. أي، يعني بالضبط. تدري ان مثلا سين أدش من وأشوف. الناس اي يحط كل شيء موجود. في سين من الناس لا يعرض لك ال atmosphere مال المطعم. صحيح. بس ما يقول رايه بالاكل. شوف انا احب العب ويا الاثنين. شخصيا انا الحين مع التقييم اكثر، وانه اذا يستاهل اتكلم عنه. بس في ناس مثلا بالتليفونات، بعالم التليفونات انا اتابعهم وايد، tech وايد احبهم. يقول لك هذا مراجعه وهذا رايي. هذا اعلان، الشركة تبي تعلن عندي وبتعلن عند غيري وبتعلن عند صحيح. الجريدة المجلة. بالضبط. فاقول يا جماعة هذا ترى تليفون موجود، هذه مميزاته. انا ما قلت رايي فيه، بس هذاك specs او مواصفات سهل انك تقيس عليه. اما الاكل شوي صعب. ما يصير انا اقول بعدين حلو من وهو واحد مو لواحد حلو. يفرق. إيه. لا في شغله ثانية، حتى احنا ك food blogger بيننا بين بعض، يعني انا عندي واحدة من صديقاتي food blogger ما شاء الله ورايها مسموع وذوقها حلو وثقه، بس ساعات نقعد مع بعض انا هذا الطبق عجبني هي ما عجبها. صح. هذا في أحلى شيء. النهاية هذا أحلى الناس شيء بالأكل. اذواق. ايه ايوه بس تقول رايك بصراحة. صح. انا عجبني هي ما عجبها. صحيح. بس هو ككل ترى حلو. يمكن هذا صحيح. مو ذوقي، فلازم تقول هذه الشغلة. يعني مثلا ما يصير انا ما اكل طماط وخس واكل البرجر ساده وفيها جبن، بعدين اقول لا البرجر مالتهم مو أيوة، حلوة. هذا اللي بوصله. انا طالبتها ساده. إيه. لازم اخذ experience كامل. إيه. صح. فما يصير انت تقيم، ما يصير انت ما تاكل حلو وتقيم الحلو. اشكرك. يعني هذا اللي بوصله انا. في عرفت، فكل واحد يعرف قدراته، يعرف هو وين توجهه. في النهاية ثقة الناس مو سهلة. صح صحيح. مو سهلة يعني. ترى فعلا مع الايام هي اللي راح تكون الرصيد الفعلي. صح. اوف إيه. يعني انت ممكن توصل مرحلة ان okay فلوس موجودة ولها قيمتها. صح. صحيح. بس الناس راح تقيمك كم في برصيدك من ثقة ناس. صح. او ناس تتابع. ترى هذا التوجه. وانا تدري شنو الحلو اللي احبه، ان يعني مثلا حتى لما اسوي event ال bloggers اللي حوالي يثقون فيني. فلما يجون يتعنون لي مثلا ال event يدرون ان مثلا انا مسويه شيء مو اي كلام، انا تعبانة عليه من A to Z. الشيء الثاني لما انا احط شيء هم يروحون يجربون من وراي، فتخيل ان هم bloggers. فهمت انه يعني مو بس الناس اللي برا، حتى ال social media نفسه، يعني ال community نفسها، يعني حلو ان ناس تثق بناس. انتم ترى جوكم حلو، شلون؟ كاوتاتكم تصويرها مرتب. إيه. وعلى طاري هم هذه اللي إيه. ترى تشوقون. لا يعني مو غشمر انا الحين هم يعني وياك المفروض نفس حتى انت لو يدشون اليوتيوب يشوفون بالارض. اي بس انا يعني review اكثر صاير، يعني ما اشوق وايد، انا اقول رايي. لا على انا متابعيني يموتون على اللحم، يدرون ان انا ال ribs عندي، يعني بس تمشيطة ال ribs هذه تذبحهم. بس تخيلي شيء مثلا ما تحبينه، تروحين مطعم يطلع شيء ناري، شيء جبار، يخليك تحبين الاكلة اللي انت ما تحبينها عادة من قوة اقول لك شيء، انا ك food blog ما يصير ما احب، لازم اجرب. لازم اجرب. انت تجربين كل شيء بس حلو. ممكن ما تحبين انت يعني. حلو. نفس الشيف. لا. الشيف اليوم يعني ترى عادي ما ياكل اكله بعض المرات، بس مضطر انه يجرب يسوي هالشيء. اي يعني انا مثلا ال raw food مثلا السالمون وكذي ما احبه قبل، عشان هذا المجال لازم اجربه. حلو. باريس جربت الحلزون. okay. ايه لا تشبدك. okay. ذكرت المطعم اللي بس شو 14 15 ذكرته. ترى يعني كذي كنت. ايه. تقولي رفيجتي انت لازم تجربين، جربته تولعت فيه، لذيذ حلو. والله شفته من بعيد. انا المحار قبل كذي. المحار وايد احبه. انه يا عمي شلون وايد. إيه. ما يصير. إيه. والله ذقت والامور طيبة. إيه. انا ما اكل باذنجان، عندي حساسية. إيه. بس اعرف طعمه. إيه. حلو ولا مو حلو؟ حلو. إيه. حلو. إيه. اجرب ما في مشكلة. إيه. بس اجرب بحدود التجربة، ما اروح اكثر. اي طبعا عبد الله انا كل ما اقول له الايس كريم مع ال fries اي هذا يقلب وجهه شلون؟ عجيب. والله ما استوعبه. شلون لا يعني؟ حلو. يعني انا مو واصل مرحلة ان اطلب ولا ما اطلب، ما استوعبه اصلا. زين جربت الزعتر مع الكاكاو؟ انا مجربه قوي. بابكه. باب كيك ترى في بعضهم يسوونها صح ترى. اي لا انا سمبوسة. وصلتني سمبوسة برمضان زعتر. لا داخلها زعتر ونوتيلا. الحين هم في سمبوسة يعني. سمبوسة اي سمبوسة محشيه. انا بالنسبة لي تقول شيء والله اركبها على مخي ممكن. اي لان في شوكلت، في كاكاو. احنا مثلا حق الحفلات وكذي ينباع الشوكلت مع الزعتر. أيوة. نفس الكاكاو اللي مع بطاط مالح ترى نفس ال combination. أيوة. حتى بسكوت المالح مع الكاكاو ترى هم. اي هذا هو يعني حلو. مو بس الاشياء اللي ليش ذاك اليوم طلعت سالفة هذا الرقي مع الجبن. اي سلطة صار قاموا يسوونها سلطة الحين. اي صح. okay في اشياء انا استوعبها ترى احنا اذا بتفتح ترى اروح معاك بعيد. بس دهن هذا يقطر دهن القطة برد. لا صدقني والله صدقني اذا بعد كذي fresh وحار وعليه ملح مع الايس كريم تصدقني حلو. ما اقدر استوعب كيفكم انتم كيفكم. اذا في احد يستوعبه واحد يحبه كتبوا له تحت بالكومنتات خلينا نشوف ويا فريقهم ولا وياي. صدقني يحبونه. ما ادري صراحة ما قادر استوعب. خلينا نروح محور ثاني. لا الحين بعد هالفترة هذه اللي قضيتها يمكن بالانستغرام ما نقدر نقول وايد طويلة، بس بعمر ال social media طويلة. صح. فكرين تطلعين من ال social media؟ لا شيء اساسي. خلاص صار part من حياتك. اساسي. اي يعني لا خلاص يعني خلاص. لا صدق صعب. زين ايش كثر قاعد ياثر عليك انك انت food blogger ولازم تجربي على مثلا الوزن؟ اوه على انه لازم اروح النادي دائما عشان احافظ. اي انا فخلاص من 4 سنوات استوعبت ان النادي شيء اساسي. اي الحمد لله انه خلاص النادي شيء اساسي. اي اذا ما فكرت صح راح انفجر من الاخر يعني، لان احنا مو قاعد يعني شوف انا صدق مو قاعدة اكل ال portion كامل، لا قاعدة اجرب بس يعني انزين اذا صار عندي باليوم مكانين غير الاشياء الاساسية اللي انا قاعدة اكلها بالبيت مثلا. صح. يعني نسبه وتناسب. السعرات وين تروح؟ وهذه المشكلة احنا فلازم النادي اساسي. لا هذا احنا اللي بنوصله عايزنا احنا نقول هالشيء، احنا ما ناكل كل هالاكل. اي بعض المرات كومنتات اللي يكتبونها تحت احنا ما ناكل هالاكل كله. بس ما يصير احط شيء انا مو مجربته. بالضبط. لا يمكن نذوق هذا يعني لا يمكن لازم نذوق اساس نعطيك راينا. لا ساعات اذا عجبني يعني تخلصينه يعني انا وشمين ما اقدر ما اكمل البرجر. ما اقدر. كان عندنا بتحدي من التحديات. اي صح. لا واتشمين انا ما اقدر يعني هذه الواتشا برجر مالتهم double ما اقدر. نذوق ما ناكل اكل يعني مرات نفس ما قلتي صدق انه مثلا شيء نحبه okay نخلصه نطيره، بس اللي تشوفه الباجي هذا ترى بس نذوق ما نخلصه نطشره. والكومنتات وانت لا وساعات الكمية تكون مثلا معاي يمكن 3 اشخاص 4 اشخاص. بالضبط ما تدري من معاي، بس لازم اكون مجربتها. يعني طبعًا لازم اذوق من هذا وذوق، ما اقدر انا احط شيء وانا مو مجربتها. لاي حد تقبلين الحين مشاريع منزلية او مكسات مثلا هيك؟ مشاريع منزلية قاعدتيني عادي، قاعدتيني واصور كاعلان. نقصات ما استقبل. مطاعم، كافيهات، عادي. انا وصلت مرحلة خلاص اي نقصه يعني اذا واحد ما اعرفه اعرفه ما اخذه، واذا مشروع منزلي وقفت خلاص. لا في مشاريع منزلية تستاهل والله وايد يستاهلون. بس فانا اشوف اكثر من experience يعني. لا اكثر من experience لو سمحتوا هذا المبلغ تاخذونه وما راح ينعرض. في ناس على السطر. لا ما وصلني وايد زين. اي وقت النقصه، نقصه مو نقصه طبعا. لا نقصه الحين ماشيين صح. نقصه طلعت مو زينة يعني. نقصه نقصه صح. نقصه اللي انت قلتيها صح. شو الفرق؟ والله ناسي بس ضروري. صدق ليومك احنا نقولها نقصه. نقصه احنا بعد نقول نقصه. نقصه ها؟ تنقصت نقص لك. تنقصت لك نقصه. ايه تنقصت لك. والله ما ادري بس المهم الكلمة احنا يبي لنا احنا نسوي حلقة على النقصه. لا حتى على طاري الملوت المنزلي ما منزلي، تدرون انا شو اسوي؟ انا شو اقول لهم؟ اذا تبون اصور لكم طبعا انسب الحين هذه سالفة البلاش هذه خلاص بس bye bye. انا الحين خلاص يعني السلام عليكم وعليكم السلام copy paste في يعني صيغة خلاص ثابتة صح. بس انا شو اسوي بعض المرات قبل لا هذا وهذه ما ادري افضلها فقط بالمنزلي، اقول له طرش لي قبل الاعلان ابي اذوق. فاذا شفته على قولتهم مبوش يعني ما ينفع، أقول لهم أعتذر عن الاعلان. أي. إذا شفته طيب أقول له حياك. وبعض المرات الانستغرام، صور الانستغرام، بعض المرات أكله حلو بس account صور. صح. اي اي. وحرام، وهذه واجهتك. والله أنا ذبحت. في ناس ما يهتمون حق هذه النقطة. الانستغرام واجهة أي مشروع. اي والله، اي والله. وايد مهم الواحد يتعب على التصوير. بالضبط. تغذية بصرية. بالضبط. يعني لازم بالضبط. أنت شلون تبي، ليش قاعد تسوي إعلان وأنت صح. ال account مو مرتب؟ صح. يعني ال account يترتب قبل الإعلان. أيوه بالضبط. اللي صار وياي يعني إن أطلب الطلب مثلا من راشد، آسف، إعلان أنت داز لي أو نقصه داز لي إياها عشان أسولف عنها، أجرب أنا بنفسي، أطلب مرة ثانية أنصدم من نفسي. فيوصل لك شيء مو stable. okay. هذه ترى انا ما اشكك فيهم انهم لا لا، انه مو محافظ على نفس المستوى. اي طبعا وياه كان ترى حتى بمطاعم عادية، فما بالك بمشروع. لا نستخدم الجدر باكر، نستخدم الجدر. مو اي مشروع. الوف مؤلفه يعني. لا لا لا، مو اي مشروع، لازم حتى يعني تكون انتقائي بالمشاريع. مو اي شيء تقدر تقبله. هذا وايد ياثر على اوف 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 اوف. انه بس خلاص انا اتوقع يا جماعة مشاريع منزلية ما راح، حتى لو مدفوع ما راح. واتوقع يقول لكم ناس يقولون ترى احنا رحنا ما شفنا نفس اللي عندكم. صح. اللي صورتوه. اي صح. هذه ترى وايد تنقال. صح. هذه مشكلة كبيرة. انت الحين انت المفروض تقدر الناس اكثر من اللي يعلن لك. صح. واللي يعلن لك مجرد جسر. صح. هذه الفكرة يعني. زين، استمتعنا طبعا باللقاء. اي والله ما ودنا نخلص ترى. ندش على التحدي. يلا عندنا تحدي. يلا ان شاء الله. تحدي صعب وايد صعب يعني. لا معلش تحملينا يعني. إيه. ترى خفت. توترت. الله يسعدك. يا الدنيا رايه، تحدي خفيف لطيف. صحيح. نجهز له ونرجع. يلا ان شاء الله. حلوين. احنا طبعا بكافيه روش، الله يعطيهم العافية مستضيفينا هني، واستضافه جميلة. معروف كافيه روش، راح تلقون account تحت موجود بصندوق الوصف. مكان راقي هادي صباحي جميل، حتى اجواء بالليل حلوة، خصوصا outdoor اذا بتقعدون. لكن اجواء المحل من داخل وايد وايد جميلة، خصوصا مع الشيره الحلوة اللي حاطينها فوق المتعلقة هني، وايد حلوة. وطبعا غير ال quality الموجود. صح، الساندويتش عنده حلو، والقهوة، تصويرهم حلو، تصوير ال account وايد حلو. بالنهار انا دائما اشوف ناس يدشون هني ويصورون. وعنده اعتقد فرع ثاني بعد بالجهره. عنده بالجهره صح. عنده بالجهره. بس احنا مو تحدينا اليوم مو بس روش. رحنا فيها. تحدينا مكان ثاني هم حلو. اي نعم. الحين اخذنا لا، اذا جاوبت اي هو روش خير وبركة. اوه. اذا جاوبت المكان الثاني اصعب هذا. شنو هو؟ واي هو؟ هذا انسى تصيده. إيه، خذت البونص. انا اول شيء انا اعترض، انا صدق احب الحلو. إيه. بس انا هقيت ribs جايبين لي بابكه. زين. انا اطالب تحدي ribs. ختم. زين خلي محلات ال ribs نبي نسوي من الحين. اي والله. اعطيك من الاخر؟ لا لازم تجربي. بدون ما اجرب بالشكل. لا بس لازم تجربي. راح اجرب لاني انا مجربتهم. بعد التجربة. بعد التجربة. يعني ادري ان هذه بارتون وهذه روش. حلو جربي. صح ولا لا؟ جربي. انت قول لي صح ولا لا؟ ما راح اقول لك. لازم اعطيها ال poker face ما ايه. وبعدين انا ما تصير تجرب. ايه هذه الحركة السحريه كذي. يا سلام. يا milk chocolate. ها؟ ايه الحين تفكر بالنادي. طبعا نعتذر من الكباتن او الكابتنات اللي عندكم بالنادي. ايه ترى اغلب المدربات يتابعوني. ايه مشكورين على لما يعني تحدي يعني. لا هم يدرون ان انا عادي يعني. إيه. ترى عادي واكل وهذا بس العب. بس يعني انا هدفي بالنادي مو اني اضعف، اني احافظ. صح. هي تبي تحافظ. مدرباتي الحلوات. هذا شو يقول لك؟ lifestyle. لا lifestyle. يعني برمضان يوني احنا قاعد نركض على الجهاز، شو يقولوا لي؟ ها اليوم شنو الحلو؟ ما قالوا لك شلون تحرقين السعرات؟ الله يحرقك يا سعرات. بارتون. زين. روح ثاني. هذا يعني صح ولا لا؟ روح ثاني. انا شكلي بنسحب من التحدي، بخلي كل شيء عند عبد الله. لا. زين شنو الجائزة ولا ماكو جائزة؟ جائزة كل عام وانتم بخير. والله الجائزة ان انتم استضفتوني الله يسلمك. صراحة، وعطيتوني هذه الجرأة ان انا لنا الشرف اطلع قدام الكاميرا، لان خطوة يعني من زمان ودي اخذها بس مترددة، بس البركة فيكم ما قصرتوا. الله يسلمك، تشرفين. الحين رتم التحدي نزل، نبي صوت نزل. ها ال editor حط لنا صوت. شنو؟ بارتون روش. هو العكس. هذه بارتون متأكدة. مشكلة ما أقدر، يعني الأداء ذاك اللي بالاستديو. إيه. ما لا هذا بارتون. هذا مو بارتون صح؟ مو بارتون؟ هذا روش. لا بارتون. كاهن في حبة ثانية يعني. لا بارتون كذي قصتها بارتون. صح، بس هو جايب لك قصة مختلفة. ما يصير حتى ال taste. ما هم قراب من بعض. لا والله ما يبتيها. صح راشد؟ ها خلينا نشوف. شوفيها. خلينا نشوف، الله يستر. هذه روش؟ ايش رايك؟ قوية صح؟ تشبه بارتون. اي قراب وايد من بعض. قوية صح؟ وايد قوية. بس انا اقول لك شنو اللعبة. الشوكليت. ايش في الشوكليت؟ انا ما تشوفين دزيت مال بارتون هناك وجبت هذا هني. فالشوكليت بارتون عطاش بارتون. صح. okay. بس يعني انتم غشيتوني. لا بس ترى القصة بارتون. اي صح، ترى عندهم نفس القصة. انا ما لا شايف مثلهم من قبل. لا خسرت وايد نفس. خسرت. انت ليش ما تغششني؟ مو مساعد تقول لي انا بسكت. انا متاكدة. بسكت ما اقدر. يلا حصل خير. غشيتوني بالشوكليت صح؟ صح. okay بس هم ترى شكلها بارتون. اي صح. هذه بنت بارتون. اي لا يتشابهون. يمكن الزعتر. الزعتر لا. بابكا الزعتر. لا اقصد ك shape يمكن. ايه. مع انه يعني احساسي كان بارتون. والله هم قراب. وطبعا قلت لكم انا ربس جايبي لي شو اسمه بابكا. ما ينفع. عندك اي سيتر ما نقدر. نلعب حوالين الحلو. ال sweet اساسي. احنا لعبنا بالصلصات. ايوه. غيرنا شوي بالهذا بس يعني لا نعيد تحدي ثاني لازم ربس. ربس أيوة. استديو هذا اتوقع شيء اساسي. بس فرشه ذاك. فرشه صدق تسوسنا معانا والهذا عشان نمشط عدل واضرب بالخمس. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. شرفتينا ونورتينا. انا اللي تشرفت ومشكورين. يعني مو متخيله شلون احنا مستانسين. وانا بعد اعطيتوني هذه الجرأة والخطوة الحمد لله اللي من زمان مفكرة فيها. وانت تستاهلينها والله. وفرصه ومن الناس اللي تشرف. الحمد لله ما تقصر. مشكورين على ثقتكم. يعني وما شاء الله انا اذكر اول ما هذا قلت ها لا ما لا ما شاء الله وين كلتنا. انتوا خليتوني ادش اي والله خليتوني ادش بال mood. لا خلاص يعطيكم العافية. الله يعافيك. مشكور يا لا. طبعا لا تنسون like و share و subscribe. لا يزعلون مني اصحاب البابكه لان ما عرفت. لا معروفين هم ما شاء الله مستواهم يبيض الوجه. اكيد اكيد. روش او بارتن حبايبنا بارتن طبعا. كل يوم رمضان كنت عندهم. طبعا cold brew cold brew ها ريوقهم وايد حلو. cold brew cold brew هذا مو شايفته. cold brew cold brew بس تحفظوني كله خلاص يعني امر عليهم بال drive thru ال mic ما اقول لهم شيء. drive thru drive thru. السلام عليكم، يعطيكم العافية. مع السلامة، اشوفكم على خير.